نبي عظيم خلقه الخلق الذي له عظم الرحمن في سيد الكتب. به الله أنجانا من الشرك والردى ومن عمل الشيطان والجبت والنصب، وأدخلنا في خير دين يحبه ويرضاه دين الحق، فالحمد للرب. الإنسان كيانه فيه ظاهر وفيه باطن. باطن الإنسان مشاعر وأحاسيس، تكوينه عجيبة. إذا انكسرت مشاعر الإنسان انهدم كيانه كله. لهذا كان مراعاة مشاعر الإنسان لها قيمة كبيرة عند الله سبحانه وتعالى. سيد الخلق وأفضل الخلق أخلاقا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر الناس تفقدا لأصحابه. في كثير من المواقف كان يرى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الحاجة في عين الإنسان قبل أن يتكلم بها. مر في يوم من الأيام فوجد جابر بن عبد الله ورأى في وجهه الانكسار، لأن جابر بن عبد الله استشهد أبوه في غزوة أحد، وترك على ظهره دين، وترك له بنات أي يتامى، وهذا الشاب صغير في مقتبل العمر يمشي مهموم في الطريق. نظر إليه صلى الله عليه وسلم قال: يا جابر ما لي أراك منكسرا؟ هذه اللمسة، هذا السؤال بحد ذاته من الكبير إلى الصغير، من المسؤول المدير للموظف الصغير، من الأب للابن. دائما السؤال والتفقد هو بحد ذاته فائدة كبيرة وأجر عظيم وجبر للخاطر. قال: يا رسول الله توفي أبي وترك لي دين وبنات. قال له: يا جابر، رفعه إلى محل لينسيه الهم. قال له: يا جابر، إن الله تعالى كلم شهداء أحد كلهم من وراء حجاب، وكلم وأحيا أباك فكلمه كفاحا. قال له: تمنى علي يا عبدي. قال: يا رب أعدني إلى الدنيا حتى أقتل في سبيلك. فقال الله سبحانه وتعالى: أنهم إليها لا يرجعون، أي أنني كتبت أنه لا يعود أحد إلى هذه الدنيا، ولكن هذا الأجر قد كتب. فنسي جابر هذا الهم ونسي هذا الغم الذي داخله بهذه الملاطفة. جاء في الحديث عن الحبيب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: أفضل الأعمال سرور تدخله إلى قلب مسلم. أفضل الأعمال سرور تدخله إلى مسلم. هذا السرور ربما يحصل بكلمة، والناس أحيانا تستصغر هذه الكلمة. ربما هذه الكلمة بدلت حياة إنسان كامل، ربما خرجت إنسان من أزمة، من حفرة، لأن هذا الانكسار ولأن الهم ربما يخيم على الإنسان مثل الشبكة التي تكتمه. فربما تأتي كلمة تفتح له باب وتجدد حياته. ربما بعض الذي حوالينا يحتاج إلى جبر الخاطر، يمكن الزوجة، يمكن الأم أو الأب، يمكن بعض أبنائنا، بعض أقاربنا، جيراننا، يمكن الحارس الذي في العمارة سنوات وأنا ساكن في هذه العمارة وهو يعمل، ما فكرت يوم أسأله عن ولده أو أعطيه هدية أو أقول له كلمة طيبة. اعتدت أني أخرج أركب السيارة، يعني إذا أشرت على إشارة هكذا إشارة المستعجل أعتبر أن هذا من كريم أخلاقي. لهذا أخبرنا رسول الله أن الكلمة طيبة صدق. كلمة الواحدة قد تكون صدقة، بل ربما تزيد على صدقات الأموال الكثيرة، لأنها تحيي إنسان وتعالج مرض إنسان كامل. ما أحد حول حياة رسول الله، صغير كبير، غني فقير منكسر،
إلا وجبر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خاطره. في موقف من المواقف مع النساء، سيدنا عمر بن الخطاب لقي أسماء بنت عميس بعد عودتهم من الحبشة. هؤلاء جماعة من الصحابة عانوا معاناة كبيرة، ذهبوا إلى الحبشة في أول أيام الإسلام وبقيوا سنوات طويلة، وهاجر رسول الله إلى المدينة ومرت 7 سنوات في المدينة، ثم عادوا أيام خيبر. رأى سيدنا عمر أسماء فقال لها: يا أسماء أنتم أهل السفينة؟ قالت: نعم. قال: إن لنا هجرة ولا هجرة لكم، إن ما حصلت لكم الهجرة، نحن فزنا قبلكم بالهجرة. فانكسر خاطرها وانكسرت نفسها، وذهبت إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو جابر الخواطر. ما خرج أحد من عند رسول الله إلا مجبور الخاطر بأي حال من الأحوال. جاءت مكسورة فرأى رسول الله فيها ذلك، قالت: يا رسول الله ما سمعت ما يقول عمر؟ قالت: وما ذاك يا أسماء؟ قالت: يقول أن لهم هجرة وليس لنا هجرة. قال: عودي إليه فقولي له إن لكم هجرتين، هل لكم هجرة من مكة إلى الحبشة وهجرة من الحبشة إلى المدينة. فرجعت أسماء وهي متهللة وهي متعالية على عمر بن الخطاب، ذهبت قالت: رسول الله يقول لنا هجرتين وأنتم ما لكم إلا هجرة واحدة فقط. كلنا نحتاج إلى جبر خاطر. دائما تشوف الشيبان الكبار في السن لما تعمل شيء يقول لك: روح الله يجبر خاطرك. دائما هذه دعوة متكررة على ألسن الطيبين والصالحين، لأن الجزاء من جنس العمل. أنت ربما إنسان بسيط، إنسان في الشارع، لو فتحت باب سيارتك وخرجت وسلمت عليه، لو إنسان رأيت فيه شيء من الحزن فكلمته: يا كيف حالك فلان؟ إن شاء الله طيب، إن شاء الله خير، ما عندك مشكلة؟ ما عليك، إن شاء الله بخير. مريض تعبان الناس كلهم يفجعوه: كيف قالوا لك؟ انتبه ترى كذا. جيت دخلت عليه قلت له: لا ما شاء الله ما فيك إلا الخير وما قدامك إلا الخير، إن شاء الله تربي عيالك وتزوج عيالك. هذه الكلمات يا جماعة الكلام هذا بلاش، ما نخسر فيه شيء، لكنه ربما هذه الكلمة بدلت حياة إنسان كامل. في مرة من المرات تنازع الأنصار والمهاجرين في شأن سلمان الفارسي. قال المهاجرون: هذا قد هاجر. وقال الأنصار: بل إن رسول الله جاء المدينة وسلمان في المدينة فهو أنصاري. وتنازعوا فيه، وكأن سلمان هو مولى من الموالي، وقع في نفسه شيء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: سلمان منا أهل البيت، فضمه إليه ورفع له رتبته. سيدنا محمد يحب أمته محبة لا يمكن أحد يتصورها. إذا جبرنا خاطر واحد من أمته إن شاء الله تعالى نحوز على شفاعته يوم القيامة، فيجبر خاطرنا يوم الحاجة الكبيرة لجبر الخواطر، ويجبر الله سبحانه وتعالى خواطرنا. وأعتقد أن مفهوم جبر الخواطر وإن كان هو شيء بسيط، لكنه من أعمق مدارس ومعاني وأذواق. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. عليك سلام الله ما حرك الحدا، قلوبا إلى مغناك بالشوق والحب، وصلى عليك الله دابا وسرمدا، وسلم يا مختار والآن والصحب. عظيم خلقه